الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين، إمام الأنبياء والمرسلين وخاتم النبيين، وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، إنني أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله عز وجل وطاعته والتمسك بسنة حبيبه صلى الله عليه وسلم. أمة الإسلام والقرآن، قال الله جل وعلا: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. عباد الله، إن هذا القرآن أعظم القربات إلى الله سبحانه. القرآن من مفاتيح الفرج لترويح القلوب وتفريج الكروب. القرآن مليء بالأسرار العجيبة والخواص الربانية المذهلة، ولا غرو، فهو كتاب الله عز وجل لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه، تنزيل من حكيم حميد. القرآن لا تنقضي عجائبه، حيث أوصى رسول الله صلى الله عليه وسلم أمته بقوله: إن هذا القرآن مأدبة الله في الأرض، فتعلموا من مأدبته ما استطعتم، فتعلموا من مأدبته ما استطعتم. إن هذا القرآن حبل الله المتين، وهو النور المبين والشفاء النافع، وعصمة من تمسك به، ونجاة من اتبع. أخرجه الإمام الحاكم والدارمي رحمهم الله. أمة الرسول، اعلموا أن هذا القرآن نعمة لا فقر معه، والقرآن غنى لا غنى دونه. القرآن فيه آيات الغنى، أعني سورة الواقعة. والقرآن فيه آيات اليسر لمن أراد اليسر، وهو سورة ياسين. والقرآن فيه آيات المغفرة والنجاة من عذاب القبر، وهو سورة الملك. القرآن فيه آيات الإجابة، أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء. القرآن فيه آيات العصمة من الدجال، وهو سورة الكهف. القرآن فيه آيات الشفاء. القرآن فيه آيات كذا وكذا، والله ولي التوفيق. عباد الله، يكفي لنا في فضل التلاوة أنها مناجاة العبد مع خالقه، يعني أن يكون العبد في حضرة الله سبحانه حين يقرأ القرآن الكريم، حيث أنه سبحانه وتعالى يستمع عند تلاوة كلامه، كما قال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: لله أشد أذنا، أي مستمعا كما يليق بشانه، للرجل الحسن الصوت من صاحب القينة إلى قينته. رواه ابن ماجه والإمام أحمد رحمهم الله. نسأل الله التوفيق لما يحب ويرضى. قال الله عز وجل: أمر الله سبحانه بقوله: وإذا قرئ القرآن فاستمعوا له وأنصتوا لعلكم ترحمون. أقول قولي هذا، أستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين والمسلمات من كل ذنب وخطيئة، فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبد الله ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا معاشر المسلمين، يقول الله عز وجل مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وأتباعه وأزواجه وذرياته وعلماء أمته.
اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين المهديين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. اللهم ارض عنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ألف بين قلوب المسلمين وأصلح ذات بينهم وانصرهم على عدوك وعدوهم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم انصر الإسلام والمسلمين في كل مكان وحين يا أرحم الراحمين. اللهم آمنا في أوطاننا وآمن في أوطان جميع المسلمين والمسلمات. اللهم من أراد الإسلام والمسلمين بالشر والسوء فاجعل شرهم وسوءهم عليهم يا ذا العرش المجيد، إنك على كل شيء قدير. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك على النحو الذي يرضيك عنا ويقربنا إليك يا الله يا رحمن. اللهم احفظ الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى، اللهم زدها تعظيما وتكريما وتشريفا. اللهم وفق لخدام الحرمين الشريفين والمسجد الأقصى، اللهم وفقهم لما تحب وترضى. اللهم اهدي أصحاب الممالك الإسلامية واهدهم سبل السلام. اللهم اجمعهم على الكتاب والسنة وسير السلف الصالحين. اللهم وفقهم لما تحب وترضى ولما فيه من صلاح المجتمع الإسلامي. اللهم افتح أبواب الحرمين الشريفين للحجاج والمعتمرين والزائرين يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا أيضا زيارة الحرمين الشريفين. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اشفنا واشف مرضانا واشف مرضى المسلمين والمسلمات. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولأساتذتنا ولمشايخنا ولأزواجنا ولأولادنا ولأصدقائنا ولإخوتنا ولأخواتنا ولأعزتنا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن له حق ومن ويحسن علينا. اللهم اغفر لجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون.